تمضرط يا سافر انت. صدق صدق اصبر، انا اريد اقدم لكم. السلام عليكم شباب. طبعا هذا الجزء الثاني من الحلقة الثانية، الجزء الثاني يا شباب. طبعا احنا هسه بالجزء الثاني. يلا خلينا نرجع للتمثيلية مال ماينكرافت. يلا خلينا نرجع. امك هي منين لها فلوس السالفة؟ محتاج بيك بابا. غلطت هسه، ما يصير للبشر يغلط. بعد هذا وشكي ما اعرف شلون. هسه ما يصير واحد بالغلط يقول لي امي راحت البيت اهلي وبعد ترجع يوم السبت حتبات يمهم. هي معود، منو يسوي الاكل؟ منو يسوي الدنيا؟ منو يسوي الدجاج؟ منو يسوي اللحم؟ نطلب دليفري يعني؟ شو نسوي يا بابا يعني؟ يلا ما بقى شي للدوام، مو؟ إيه، ما بقى شي. انا وصلك. العفو العفو، انا وصلك. يلا يلا بابا، كم مرة قلت لك انا مخلي بيها الكتب وانت رجلك هذا قلت. خلنا نخبر على زوجتي، خبر على زوجتي. الو، انا زوجتي، شلونك؟ ها، شلونك زوجي؟ احوالك؟ شلونك انتي؟ انتي شلونك؟ احوالك؟ لو ما تجين؟ والله ما ادري، اني اقول لك والله ما ادري. اني اقول لك هذا صوت لا تغفيه، انتي تعرفيني، هاي حركات النسوان انا ما بحب، اني ما، العفو شباب، ترى شوي غلطت يعني بالتقدمية، يعني قلت انا. طبعا يا شباب، لا تسويني صوتك نازوكي، هاي حركات النسوان اني ما احبها، حركات النسوان اني ما بحبها، حركات النسوان اني ما بحبها. رجلي على كيفك وياي، على كيفك وياي. ترى اني استوني قاعدة من النوم، يعني الساعة بيش هسه؟ الساعة بيش؟ يعني الساعة بيش؟ 3، ما ادري بس قد وقال لي صار قاعدة من النوم يا حظي. زوجي زوجي، بس اصبر. يلا زوجتي سامحتي الصدق، ترى اسف، عادي عادي. يلا الله وياك، الله وياك، الله وياك. ابوي دنيا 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 يا دنيا. شنو هاي؟ ما طلع ولدي؟ ولك تعال، تتمشكل، لا تتمشكل، تعال. بابا ايش بيك وياي؟ ترى ما اتمشكل، ايش بيك يا بابا؟ عبالي تتمشكل. يا الله، خشنا على البلوكات الحين. جون سينا مصارع اسطوري. الله، وعن نار اسطورية. نعم، هذا ابني نام الخايس الخايس، الساعة ب5 ونام، سوا ب3. لازلنا بلد استثنائي، نعم، وهذا الدوام مو 1/10. نعم، الدوام سيأجلوه بعد أيام وأيام بعيدة وبعيدة. صراحة هذا اليوم لازلنا بلد استثنائي، في هذا اليوم لازلنا بلد استثنائي.